زعلانة منك كثير أنا، وين غاطة؟ وين غاطة؟ يا بنت الحلال، أخوي مات وترك لي 8 أولاد وحرمته، منين أنا ألحق لهم؟ قولي على أنتي إن شاء الله، الله يرحمه الله يرحمه. لك أنت ليش هيك مصفرة ومرقنة؟ ليش هيك خلقتي؟ تعبانة تعبانة وجوعانة من امبارح ما أكلت واليوم كمان ما أكلت. يبعت لي حمى إن شاء الله، رح فوت حط لك لقمة تاكليها. أنا لازم أخدمك مو أنت. لك شو هالحكي هاد؟ شو هالحكي هاد فاطمة؟ لك صحيح أنا صرت وتصورت وصرت فوزية خانم، بس لساتني مثل ما أنا، ما شفت حالي بقعد مع مين ما كان، شحني وقت مشقيتك. كتر خيرك. لك وين رايحة؟ بدي آكل. لك خليني ما بتعرفي طعمة تمك، هلا بتصد نفسك، عاملة سجقات وحفاتي ولسانات ونخاعات، إذا زاد وسع عم بحكي قد ما بدك. طيب شو تفرق هذا الحلو عن هذا؟ حاطه حبيبتي أنا هيك، أنت أخذت براي شيء، بحب وين ما رحت لاقي حلو، الحلو بده حلو تقبريني، يلا فوتي فوتي ارتاحي لبين ما أسكب لك، روحي روحي. ليه على قامتك شو بتاكلي بتعطي؟ عيني الله في على عيونك، إيه مالك تاركة دهدورة؟ لك أنت مو جوعانة، أنت فجعانة، بعدين كلي خبز. شنو أسوي؟ أكلك طيب. كلي البصلات. يلا رح أسندك بكاسة شاي. كتر خيرك. يلا. قولي على عيونها، ما لقيتي لا بغرفة القعدة ولا بغرفة النوم. العمى وين مخبيين المصاري؟ يا عميد أهلين وسهلين. فاطمة ما قلتي لي كيف مات أخوك الله يرحمه؟ شنو أقول لك لأقول لك، أني أروح. يو وين بدك تروحي؟ ما بدك تشربي شاي؟ لا أنا بعد هذه الأكلة أنا نعست. والقرود الثمانية اللي عندك بالبيت؟ ما تفرق معي. شوف هذاك النهار بالقبيلة عنا بنت خالتي. شو بدك تحكي لي قصة حياتك؟ قومي روحي وأنا نعست كمان. طيب السلام عليكم. ايه مع السلامة، الله معك الله معك.